بونجور، اليوم حابة أقدم لكم وصفة البسكوت بالشوفان. بس قبل ما بلش بتصوير الفيديو بتمنى تشتركوا معي بالقناة لحتى يوصلكم كل فيديو بنزله جديد على اليوتيوب. ميرسي. هلا المقادير هي 3 كبيات الشوفان مثل ما شايفين. بدي نص كباية زبيب ونص كباية شوكليت شيب، وهون عندي 150 جرام زبدة حلوة بحرارة الغرفة، وعندي بيضة كاملة، وعندي 3/4 الكباية طحين، وعندي نص كباية سكر أسمر، وعندي 3 ملاعق كبار ميبل سيروب. هلا اللي ما عنده ميبل سيروب فيه يحط عسل. 3 ملاعق كبار انا مكايله. واكيد للبيضه بدي احط لها نص ملعقه صغيره فانيلا مشان النكهه، وبدي احط لها كمان نص ملعقه صغيره بيكنج صودا، وكمان للنكهه بدي احط لها نص ملعقه صغيره قرفه ناعم. ودائما البيض بنحط له رشه صغيره ملح كمان لحتى يقتل النكهه اذا ما كانت طيبه، نكهه الزفره. هلا بدي احط على الصفار البيض، بحب ننزل دغري الملح، هي ربع ملعقه صغيره، هيها مش كتير، بحب احطهم انا على الصفار. وكمان بدي احط نص ملعقه صغيره فانيلا. هلا اول شي رح ننزل الزبده يلي هي بحراره الغرفه، ورح ننزل السكر الاسمر، ورح ننزل 3 ملاعق كبار ميبل سيروب. هلا رح ينخلطوا مع بعض. هلا رح احط نص ملعقه صغيره قرفه ناعمه، ورح ننزل البيضه عليهم. كتير هين عمل هالبسكويت. بقوي شوي السرعه درجه. بطفيها قبل حتى اللي ما يطرطش الطحين علي، وبنزل الطحين كله سوا، وبرجع بخليها تدور تشتغل شي دقيقة على نار خفيفة، على سرعة خفيفة. هلا بنزل نص ملعقة صغيرة بيكنج صودا، بقوي سرعتها شوي صغيرة. وهلا صار وقت نازل الشوفان كلهم مع بعض، بوقفها اكيد وبنزلهم، وبرجع بدورها كمان على اول درجة. بس بلش الشوفان ينخلط بالزبدة بكل المكونات، بقوي لها الدرجة شوي صغيرة سرعتها يعني. وهلا لما انمزجوا كلهم مع بعضهم صار لازم وقف المكنة وشيله. هلا كل المكونات انعجنوا مع بعضهم، شكلوا عجينة وحدة. هلا هي كتير هينة هالبسكويت، في الواحد اذا ما عنده هالمكنة يستعمل الشوكة، يعمل الزبدة بالشوكة ويخفقهم كلهم مع بعضهم بالشوكة. هلا صار وقت سقط الشوكليت شيب والزبيب، تعجنوا مع بعض. وهلا من بعد ما عجنتهم كلهم مع بعضهم وخلصت، لازم بلش اعملهم مثل الطابت وحطهم على الصينيه، مدن على الصينيه لحتى يلاقي خبزهم. من بعد ما اعملها طابه كرات صغار، برجع بظبطها هيك. وهلا من بعد ما خلصت مد اول صينيه رح ادخلها الفرن على حراره على درجه 350 فرنهايت. اكيد انا حميت الفرن. هلا رح احطها بالفرن حوالي 10 دقائق، بين ال10 و15 دقيقه،
ومثل ما ملاحظين انا بعدت الكوكيز عن بعضهم البسكوت، لانه هلا كمان قرص البسكوت رح يكبر بس فوتهم الفرن. وهيدي الصينيه انا ظهرتها من الفرن، خليتها بالفرن 15 دقيقه على درجه 350 فرنهايت. هلا انا بدي لكم شغله، انه هذا النوع البسكوي لما ظهرته من الفرن اذا بحط ايدي بالنص بحسها بعدها طريه، يعني الواحد بيفتكر انه بعد لازم تبقى بالفرن، بس لا، ما لازم بقى اخليها، لانه لما بظهرها من الفرن وتسقع رح هي تقسى وتنشف. هلا انا شو بعمل؟ يا اما بتركها على الصينيه مثل ما هي ليسقعوا، او انه بشيلها بالمشحف وبحطها على صينيه على جنب وبتركهم ليسقعوا حد بعضهم. ومثل ما لاحظت انه لما دخلت هالبسكوي على الفرن كبر حجم البسكوي. وهلا رح اكسر قدامكم بسكوت واشعكم قلبها كيف من بعد ما سقعت شوي، كان لها شي نص ساعه طالعه من الفرن. هذا قلبها نشف، لاشعكم اياها. وهيدي هي وصفتي لكم لليوم، بسكوت بالشوفان مع الشوكولا والزبيب. بتمنى يكون نال اعجابكم. ميرسي كتير.